اليوم عندي سؤال بسيط، قديش بده يعيش الإنسان؟ 80 سنة، 100 سنة؟ طيب هال 100 سنة هل عاشها كلها بقوته بصحته بشبابه؟ أكيد لا. في سن الطفولة، في سن الشيخوخة. ف يعني إذا بتحسبها فعليا ما بيعيش الإنسان 20 30 سنة، 40 سنة يا أخي، وينك؟ يعني بصحته وبقوته. والله أعلم، أنا أتكلم من باب يعني النقاش. هل يعني أنت مقابل هذه الكم سنة اللي أنت عايش فيها بالأرض، هل تبيع آخرتك بثمن بخيس؟ يعني أنت عمرك 100 سنة، بدك تعيش 100 سنة هون، وبالأخير بدك تموت، فمعناتها في.